اهم حاجه عندي ان هي تكون بتبيع بقى يعني ممنوعات حلو مخدرات يعني يكون عندها بقى يعني بوي بيست فريند بقى اللي هو بصي مش بس بيتكلموا كل يوم وعارف عني كل حاجه اكتر ما انا عارف لما يسافروا يبقوا بايتين في اوضه واحده ده حلم حياتي انا ده اللي يعني ده نفسي كده اعرف واحده كده